أهلا بيكم. النهاردة في مطبخ ليليان هنعمل مع بعض كفتة فراخ. طريقتها سهلة ومكوناتها بسيطة وبتطلع طرية وجوسي وطعمها يجنن، وهنعمل معاها تومية سهلة أوي. في البداية أنا هجيب كيلو من وراك الفراخ المخلية وقطعتهم قطع وحطيتهم في الكبة. الوراك بتبقى أفضل، بس ممكن تستخدموا نص الكمية صدور ونص الكمية وراك مخلية. معانا بصلة صغيرة ونص فلفلة حمرا وشوية من ورق البقدونس، فرمتهم وصفيتهم من المية وخليت المية عشان هنحتاجها. هنحتاج معلقتين من السمنة ومعلقتين من نشا الذرة، معلقة صغيرة من الخل الأبيض، معلقة صغيرة من البيكنج باودر، ومعانا توابل ملح وبابريكا وتوم باودر، فلفل أسود، شوية من الكزبرة الناشفة، وبهارات فراخ ممكن تحطوا بهارات 7. في الكبة بتاعتنا هنبتدي نحط كل المكونات، ولو الكبة بتاعتكم صغيرة شوية ممكن تقسموها على مرتين. انا حطيت معلقتين من السمنة، ممكن لو انتوا بتحبوا تحطوا ليا او دهون حيوانية براحتكم. وحطينا الخضار المعصور والنشا والتوابل كل حاجة، وهنفرمها بس مش عايزين ننعمها قوي. لو لسه فيها قطع صغيرة باينة هو ده اللي احنا عايزينه، عشان لو نعمناها قوي بتطلع مكتومة. هناخد المية اللي صفيناها من الخضار وحطين عليها معلقة صغيرة من الكاتشب ومعلقة من الزيت ومعلقة من الباربيكيو. اللي مش موجود عندكم ما تحطوهوش، مش مشكلة. ممكن تكتفوا ان انتوا تحطوا بس زيت وشوية عصير طماطم. ونبتدي نصبع الكفتة بتاعتنا على اعواد الشيش طاووق. انا محتاجتش احط عجينة الكفتة بتاعتنا في التلاجة، احنا محطناش غير معلقتين بس من النشا، بس عشان احنا صفينا الخضار بتاعنا كويس، وكمان ما فرمناش الفراخ ناعم جدا، فالفراخ لسه ماسكة نفسها. بس لو حسيتوا انها طرية او مش عارفين تتعاملوا معاها ممكن تدخلوها التلاجة نص ساعة ولا حاجة. بعد ما خلصنا هندهن وش الكفتة بباقي السائل بتاعنا وندخلها الفرن على درجة حرارة 250 لمدة ربع ساعة بالظبط. بعد كده نطلعها نقلبها على الناحية التانية وندهنها بالباربيكيو وندخلها 10 دقايق تاني. ممكن تشغلوا الشواية دقيقتين. في الوقت ده هنجهز التومية السريعة بتاعتنا. معانا معلقتين من الزبادي، معلقتين من المايونيز، معلقة صغيرة من الخل، شوية من الفلفل الأسود والثوم الباودر، وشوية من الشبت الناشف. لو ما عندكوش ممكن تحطوا شبت فريش. هنقلبهم وكده بقت التومية السريعة جاهزة. وكمان هنعمل شوية من البصل كده مع بقدونس ومعلقة صغيرة من السماق ونجهزهم جنبنا لغاية ما الفراخ تطلع من الفرن. زي ما انتوا شايفين الكفتة بتاعتنا بعد 25 دقيقة طلعت بالشكل الجميل ده. عايزة اقول لكم طرية جدا، حاولوا ما ترفعوهاش عن كده. جربوها وقولوا لي رأيكم، واشوفكم في وصفة تانية. Thank you.